تعالَ أورّي لك إزاي بخطوة بسيطة تقدر إن أنت تعلّم على أعلى شهر عندك في الconditional format. فمثلا أنا عندي column chart زي دي عايزاه يغير لي اللون بتاع أعلى شهر في كل سنة، بالتالي هحتاج إن أنا استخدم measure يحسب لي أعلى شهر في كل سنة هو إيه. الميجر أنا سميته format وهستخدم فيه 2 variables، واحد بيحسب لي السيلز كام، إجمالي السيلز sum of sales، والتاني بيحسب لي إيه هو أعلى شهر عن طريق الفانكشن بتاعت maximum، بتاخد في اعتبارها كل الشهور وبتشوف أعلى شهر من حيث السيلز. والأوتبوت بتاعها أو الريتيرن بتاع الفانكشن دي عبارة عن if condition، لما يكون المبيعات هي أعلى مبيعات هيلونها باللون الجرين، غير كده هتبقى بلو. الخطوة اللي بعد كده ان انا استخدم الميجر ده في الكونديشنال فورمات بتاع الكولوم تشارت. فبروح على الفورمات بتاع الكولوم تشارت وعلى كولومز هختار الكونديشنال فورمات من ال f of x، وهختار ان هي تبقى based على الفيلد فاليو، والفيلد فاليو عندي هو الفورمات ميجر، وهقول له اوكي. هتلاقي اوتوماتيكلي هو لون لك اعلى شهر في كل سنة باللون الاخضر. بنفس الطريقة ممكن احسب كمان المينيمم اخليه بالاحمر، فممكن اقول له هنا اعمل variable تاني اللي هو هيبقى low، واغير بس الفانكشن من maximum ل minimum x اللي هي بتعمل iteration، وهقول له قبل ما تقول اذا كان بلو ولا لا اروح شيك لي f السيلز بتساوي اللو، يبقى روح حطهولي برد، غير كده يبقى مفيش غير البلو معانا. هنا محتاجين نعدل دي ونحط هنا الكما ونقفل القوس. فبالتالي علم لك على اقل شهر في السنة خلاه باللون الاحمر، واعلى شهر هو اللي باللون الاخضر.